باش ناخذوا زوز تليفونات وباش نرجعوا على النقاط هذوما. معنا معز. معز، مرحبا بك. عسلامة. مرحبا معز، تفضل. عسلامة، مرحبا، مرحبا بك، مرحبا بضيوفك. يعيشك. عايشك. والله حبيت معناتها نقول في شكري من اللي بدات الثورة معناتها لليوم، لنهار ريتك معناتها قلت حاجة ايجابية ولا عجبتك حاجة في البلاد. معناتها ديما كل شيء مش عاجبك، ديما الحكومة مش عاجبتك، ديما الحكومة خايبه، ما فما حتى حاجة باهيه في الناس هذوما المناضلين هذوما اللي تخدم، الاكفاء، رئيس الدوله، رئيس الحكومه، رئيس المجلس التاسيسي، الوزراء الموجودين. سبحان الله، انا صدقني اليسار التونسي كلما استمعت الى اليسار يتكلم كلما ازداد حبي في الحكومه. والله صدقني لو كان هو على الملأ نقولها، لو كان يطلبوني في كبده نعطيهم كبدتي، على خاطر ناس تخدم وتحب وعاتها من جهدها ومن وقتها. ناس تمشي 6 نتاع الصباح للوزارة تخدم وتكمل نص الليل، ناس مش تموت بالخدمة وجوهها شحبت وهي تسعى باش تعاون. وسبحان الله ناس تتلذذ الكوارث يا ودي، كي تصير كارثة في البلاد وكانها الناس تتلذذ، هاو بوسالم باش تهيش، هاو الاخرى باش تدرى شنو. هذا العمل الديمقراطي، هذا الرضا بالاغلبيه بصوت الانتخابات. سبحان الله، يخدم على روحك وفي المستقبل اربح وربي يوفقك. اما كي نراوكم هكا يا خويا، انا واحد من الناس نخاف، بالنسبة لي انا نخاف من اليسار، نخاف نسمعكم تتكلموا ترعبوا ترعبوا، تعرف ترعبوا العبد، تخوفوه. باهي معز. منكم. معز. نخافوا على ديننا، نخافوا على اصولنا، نخافوا على برشا حاجات منكم. هذه هو بصراحه، نحس النية مش نظيفه. باهي معز، فكرتك وصلت، فكرتك وصلت.